Bonjour. Pour la définition d'un prisme I cylindre, أول حاجة نشوفو لو بريزم دغوات. بريزم دغوات هو المنشور القائم، دونك غادي ندرسو المنشور القائم. لو بريزم دغوات اي ان سوليد، هو واحد الشيء تيكون سوليد اون فورم دو بوليغون، على شكل مضلع. يكونستيتيو، نشوفو المكونات تاعو. Alors, تتكون لينا من دو فاس parallèles et du polygone superpensable et appelle la base, les bases. Alors, دو فاس parallèles عندنا دو فاس وجهان parallèles متوازيان، ياك. ils sont des polygones superpensables وقابلان للتطابق. هاد الوجهان، هاد الوجه مع هاد الوجه، قابلان للمضلعات وقابلة للتطابق. هاد الوجهان اش تتسموا لا باز، تتسموا لي باز. هادي مع هادي تتسموا لي باز. الوغ هي يعني قاعدة، هادي تتسمى قاعدة وهادي تتسمى قاعدة. نشوفوا الحاجة الأخرى اللي كاين عندنا في هاد البريزم. دو face perpendiculaire au la base، وعندنا لي فاس perpendiculaire او لا باز. عندنا لي فاس اخرين perpendiculaire متعامدين مع هاد لا باز. يكون سون ريكتانجل، على شكل مستطيل. ديما حنايا لو بريزم باش معروف تيكون عندنا هاد المنشور القائم، تيكون عندنا قاعده تاع شكل مضلع، تقدر تكون مثلث، مستطيل، مربع، دونك خماسي، سداسي، دونك تقدر تاخذ لينا اي شكل من المضلعات. مي البريزم باش معروف دائما تيكونوا عندنا هاد لي فاس اللي عندنا هنا في الجنب، تيكونوا عندنا على شكل ريكتانجل، تيكونوا على شكل مستطيل. وهادو شي تسموا سيرفاس لاتيرال، الاوجه الجانبيه. سيرفاس لاتيرال هما هادو هنايا دائما تيكونوا على شكل مستطيل. اما بالنسبه للقاعده تقدر تكون على شكل مثلث، مربع، مستطيل، دونك تاخذ اي شكل اي شكل. مي هنايا ضروري تكون عندنا مستطيل. الوغ نشوفوا الحاجه اخرى لي زاغيت لاتيرال. شنو هي لي زاغيت؟ هما هاد الاحرف، هذا من هنا لهنا، من هنا لهنا، هادو الشيء هادو دابا. لي زاغيت لاتيرال دان بريزم دغوات سون دي سيغمون parallèles. هاد لي زاغيت لاتيرال دان بريزم دغوات سون دي سيغمون باراليل، هما على شكل قطع متوازيه. يعني هاد القطعه متوازيه مع هاد القطعه، وهاد القطعه متوازيه مع هاد القطعه. études de la même longueur، عندهم نفس الطول. هاد هنايا من هنا لهنا نفس الطول. دونك هنا مثلا كانت عندي 3 سنتيمتر، دونك هنا تكون عندي 3 سنتيمتر، 3 سنتيمتر، 3 سنتيمتر. سيت لونغور، هاد لونغور، هاد الطول، علاش تنهضر هنايا هاد 3 سنتيمتر خلينا مثلا، اش تسمى هاد لونغور؟ il s'appelle la hauteur d'un prisme. هاد لونغور تتسمى لا hauteur. لا hauteur هو الارتفاع. دونك البريزم هنايا عرفنا بانه تتكون ليا من دو باز، تكون عندي دائما دو باز. لي فاس سيرفاس لاتيرال، سيرفاس لاتيرال يعني الاوجه الجانبيه، تيكون عندنا العدد ديالهم على حسب الشكل اللي عندنا في القاعده. دونك حنا عندنا القاعده على شكل ان تريونغل، دونك عطانا 3 فاس لاتيرال. مي الا كان عندنا على شكل ريكتانغل دونك يعطينا 4 فاس لاتيرال. وعندنا حاجه اخرى اللي عندنا غوتور هو هذا الارتفاع. الوغ بالنسبه للباترون، يعني الباترون هو النشر. الوغ هنايا عندنا لو سيرفاس لاتيرال. لو سيرفاس لاتيرال هي عندنا 3 سيرفاس. هنايا عندنا 3 سيرفاس، عندنا وحده اللور وجوج هنا قدام، دونك ها هما 3 سيرفاس اي دو باز. الوغ ها هما جوج قاعدات، دونك دو باز. الوغ هو le patron d'un prisme droite. Alors بالنسبة لا بارتي تاع R latéral et le volume d'un prisme droite. دونك باش R latéral هي المساحة الجانبية. دونك باش نحسبوا لا R latéral on a
égale R latéral égale le périmètre d'une base fois la hauteur. دونك نديرو المساحة الجانبية تساوي المحيط ديال القاعدة فوا لا hauteur. بالنسبة البيرمتر دون باز هي المحيط ديال القاعدة. نشوفو على حسب القاعدة اش من شكل عندنا فيها، واش مستطيل، مربع، مثلث، خماسي، سداسي. دونك اي شكل كنحسبو ليه المحيط ديالو بالقواعد اللي تنعرفو في حساب المحيط وتنضربوها في لا hauteur. Donc R latéral égale le périmètre d'une base fois la hauteur. Alors par exemple هنايا خدينا un prisme عندنا لا باز على شكل triangle حيت انا نخدمو القاعده تاع périmètre ديال périmètre d'un triangle. Alors هنايا périmètre d'une base دون بريزم سيديسيون دونك هنايا خدينا كالكولينا لا باز البيرمتر دان باز on a multiplié fois la hauteur ضربنا في la hauteur donc alors égale à 24 centimètres au carré. donc المساحة R لاتيرال تتكون الوحدة ديالها هي سنتي او كاري، تتكون عندنا او كاري سنتيمتر ولا متر ولا مليمتر، المهم تتكون عندنا او كاري حيت هي مساحة جانبية. الوغ بالنسبة لو فوليوم pour calculer le volume d'un prisme droite on a multiplié R de la base. تنضربو المساحة ديال القاعدة par la hauteur de solide fois في الارتفاع ديال هاد solide. donc le volume on a égal la base fois la hauteur. donc par exemple on détermine la volume de prisme droite suivant. alors عندنا هنايا un prisme droite عندنا la base على شكل triangle donc triangle droite triangle rectangle مثلث قائم الزاويه. الوغ هنايا غادي نكالكوليو لا باز هي الاولى، غادي نكالكوليو واحد لا باز ابري غادي نضربوها فوا لا hauteur باش نحصلوا على الفوليوم. دونك هنايا on calcule R d'un base de cet triangle rectangle. donc هنايا R de base égale à 4 fois 3 sur 2. donc égale à 12 cm occupés sur 2 égale à 7 cm au carré. عندنا la surface بسنتيمتر au carré سنتيمتر مربع. هاد la surface اللي خرجت لينا تنضربوها on a multiplié R de la base par la hauteur. تنضربو هاد la surface في الارتفاع. alors باش نكالكوليو le volume. alors le volume égale la surface de la base fois la hauteur égale à 7 cm au carré au carré fois 5 cm donc égale à 30 cm occupé. le volume تيكون عندنا occupé. donc le volume d'un prisme droite égale à 30 cm occupé.